بيقربوك الصبايا؟ بيهمك الامر؟ ها؟ بيهمك الامر؟ بيقربوك؟ روح اقعد هونيك، روح اقعد هونيك. كيفك؟ مرحبا. أنا مش سكران. بيقربوك؟ بيقربوني ولا ما بيقربوني؟ شو لك انت؟ شو روح اقعد على خصك الطاولة. انت؟ ما بيقربوك؟ بتقربوا؟ لا يا خيي. ايه؟ لا ما بيقربوا. ما بتقربوا بعضكم؟ والا معلم جورج تجيله من هون؟ ما بتقربوا بعضكم؟ ما بنقرب بعض. غني لي. بتعرف تغني لي؟ شو رايك ارقص لك كمان؟ بتعرف تغني لي؟ غني لي. ما بده يغني لك، شو ما بدك بغني فيه؟ حبيبي. ما بدك تغني لي؟ ما بدك تغني لي؟ بتعرف تغني؟ ايه؟ شو بدك تغني؟ برمشي العين بتنوي من نظراتي بتهين. نحن برنامج نجوم الظهر عم نمزح معك، ما يوقف قلبك. تعال شوي. حبيبي بس الا بين الكاميرا.